عليكم متابعيني الاعزاء، كي راكم غايه لاباس؟ الحمد لله. اليوم فيديو جديد ودرس جديد كما سبق وذكرت لكم. كل فيديو نشوفوا كاع لي لو تاع المارشي بوبليك. شفنا لو تيراسمون، لو انفراستركتور، لو سوبرستركتور، واليوم غادي نشوفوا مع بعض لو ايطانشيتي ولو ماسونري ولو اندوي. الوغ لو ليطانشيتي نحسبوه من البلان دو تواتور. ليطانشيتي تنحسب اون متر كاري، فيها دي زارتيكل اللي نحسبو اون متر كاري، دي زارتيكل اون متر لينيير، وكاين لونيتي. نبدو باللي زارتيكل اللي نحسبو اون متر كاري. نحسبو اون متر كاري سي fourniture et pose écran par vapeur en polyane, fourniture et pose couche de plaques polystyrène, la forme de pente multicouche, الكوش بروتيكسيون دو غرافيون. هادو لي زارتيكل اللي نحسبو اون متر كاري. كي نحسبو لا سورفاس تاع البلوك، هذيك هي ليطونشيتي. لي زارتيكل اللي نحسبو اون متر لينيير سي لي ريلوفي ديطونشيتي اون باك سالومان، هذه تحسب اون متر لينيير. وكي تنحسب البيريمتر تاع البلوك متر لينيير، بيريمتر تاع البلوك. ولي نحسبو لونيتي سي لي غارغويل و غرابودين، تاني نحسبو بالوحده. هما هذا هو ليطونشيتي. قد يكون تيراس اكسيسيبل وتيراس اناكسيسيبل. ها هي. ولي ديسونت بي في سي نقدروا نلقوهم كذلك في لو ايطونشيتي ولا في لو ديفير. اما بالنسبه للو ماسونري ولو اندوي يبانوا لي هما لي لو ساهلين، لخاطر علاه ينحسبوا اون متر كاري. كيما لا ماسونري، عندنا ماسونري دوبل باروا نلقوها في لي مور اكستيريور، توجور تجي اون دوبل باروا. علاه دوبل باروا؟ عندها فوائد كبيره هذه دوبل باروا في الفاس. ايزولاسيون تيرميك، ايزولاسيون فونيك، تحمي من المناخ كي يكون البرد ولا الحراره بزاف، كما نقولوا ما توصلش للداخل. وكذلك الحس، كي يكون الحس برا كذلك الحس ما يدخلش الداخل. دوبل باروا نلقوها في لي مور اكستيريور في الفاساد. اما السبل باروا تاع الديس نلقوها الداخل، هذه نقولوا لها مور دو سيباراسيون، تجي بالديس. واللي مور تاع الكاز نلقوها باغ اكزومبل في لاكاج ديسكالي ولا في لي بالكون، ولا هادو هما لي تيب تاع لي مور ولا تاع لا ماسونري اللي عندنا. عندو كذلك نلقاو مور باربان، مور نيفادا ولا ريفيتمون نيفادا. المهم، ولكن كيفاش نحسبوا لا ماسونري؟ لا ماسونري الحساب تاعها لونغور فوا لا هوتور. باغ اكزومبل هذا الحيط نحسبوه دوبل باروا، عندنا من البوطو للبوطو 4 متر 42. الوغ نديرو 4 متر 42 فوا لا هوتور سو بلافون 3 متر 3 متر لا هوتور سو بلافون فوا 2، خاطر هذا راه اون دوبل باروا 1 2. ولا بغينا نحسبو 1 2 3 4، هذا وهذا راهم كيف كيف. اذا لونغور فوا لا هوتور y compris مور دو سيباراسيون هذا تاع الديس. بالنسبه لا ماسونري. اما بالنسبه لي زوندوي كذلك، لي زوندوي نحسبو اون متر كاري لونغور فوا لا هوتور. باغ اكزومبل وتوجور عندنا لوندوي اكستيريور بخي وحده ولوندوي انتيريور بخي وحده. الفاساد كما نقولوا ماشي كيما الداخل، والسو بلافون كذلك بخي وحده. الوغ لوندوي اون مور، لوندوي اون سيمون سور مور تنحسب باغ اكزومبل هذا الحيط عندنا فيه 4 متر 42 فوا 3 متر سو بلافون فوا لو نومبر تاع لي مور. عندنا هذا وهذا كيف كيف مثال. اما بالنسبه للسو بلافون تنحسب كيما البلانشي، عندنا 6 متر 40 هاك على 4 متر 42. الخلاصه هي ان لا ماسونري تنحسب اون متر كاري لونغور فوا لا هوتور بالنسبه للي مور، ولونغور فوا لارجور بالنسبه للسو بلافون. كما قلت لكم لي زوندوي يكونوا اندوي اون سيمون سور مور سو بلافون، ولا اندوي او بلاتر سور مور اي سو بلافون. لي سيمون نلقاهم في لاكاج ديسكاليي، هذه بالنسبه للوجمون نلقاهم في لاكاج ديسكاليي، في لي سانيتير، في لي كويزين، في لي بالكون، في لي مور اكستيريور.
اما البلاطر فنديرهم في لي شامبر، غير في لي شامبر. هذه هي. بالنسبه لو غوفيتمون كذلك هو ساهل، فيه دي زارتيكل نحسبو او متر كاري كيما لا غوفيتمون دو سول، دال دو سول ولا كومباكتو ولا كارلاج ولا اي حاجه. المهم غوفيتمون دو سول تنحسب او متر كاري كيفها كيما السو بلافون، لوندوي سو بلافون ولا بلونشي. باغ اكزومبل نحسبو هذه 6 متر 40 فوا طول في العرض. هذه هي. اما بالنسبه كاين كذلك لا بلانت تنحسب او متر لينيير، كاع وين كاين البلانطات تنحسب او متر لينيير سهله. غوفيتمون كذلك فايونس سا ديبون على حساب لا هوتور، نشوفوها في المارشي، نشوفو لا هوتور تاع الفايونس ونديرو لونغور فوا هذيك لا هوتور اللي كاينه مشروطه في لافنو، ولا نشوفوها مع المات دوفراج ولا مات دوفر. المهم يليق نعرفو لا هوتور كيما في لا كويزين نورمالمون 2 متر، هذه بالنسبه للسكنات لوبيجيي. كذلك في لاكاج ديسكاليي كذلك نلقوها 2 متر. المهم سا ديبون على حساب الكايشار شايقول ولا لو مات دوفراج شايقول في لاوتور تاع فايونس. نلقو قلت لكم كذلك لا بلانت فيرنيسي اللي هي تجي في لي شامبر واي حاجه سهله نقولوها لا بلانت فيرنيسي. اما لا بلانت غومبونت نلقوها في لاكاج ديسكاليي نديرو البلانت غومبونت، وهنا السعر تاعها شويه طالع على البلانت فيرنيسي لخاطر فيها شويه خدمه، فيها شويه تعب. هذه هي. ونلقو كذلك غوفيتمون اون ماربر، غوفيتمون اون غرانيت، فو بلافون. المهم سا ديبون مارشي. هذه هي. المتابعين الاعزاء نتمنى الشرح يكون مفهوم. الى اللقاء في الدرس المقبل ان شاء الله. مع السلامه.